وهم مقيلتنا كي جات. اجي نصايبوها مع بعضياتنا. الرجيلات ديال الدجاج مع البطاطا كدا في الفران وكتجي شهية وبنينه ويا سلام. اجي نقدوها مع بعضياتنا. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا الرجيلات ديال الدجاج، كنجيب جوج بصيلات، انا درت غير بصيلات صغار وقطعتهم، درتهم في ال hachoir. قطعي يا اختي، لا داعي انك تعذبي راسك، هانتي ولا تقلبي تشلضي. هاد ال hachoir تيهنيك من كلشي. درت البصله والثومه والقزبور ودرت معاهم سكنجبير طري. هاد السكنجبير طري تيكون تيعطي واحد المذاق خطير للدجاج واللحم. اي حاجة غطيبيها ديري هذا، راه تيجي خطير ويا سلام. المذاق ديالو تبارك الله وتيعطي النسمه دغيا. ضربتهم هنايا في ال hachoir مع بعضياتهم، زدتو على ديك البصله وضربتهم في ال hachoir مزيان حتى ولاو هكذا. هانتوما كتشوفوا كلشي رقيق. كنسهل عليا انا العملية، كنجي كنلوحهم على هذاك الرجيلات ديال الدجاج وتندير واحد شوية الشعيرات ديال الزعفران وكندير الخرقوم والتحميره اللي هي البابريكا والفلفل الاسود اللي هو الابزار، وتنعصر واحد نصف حامضه وكندير شوية ديال المليحه. عندي واحد راس معلقه ديال السمن اللي هو ديال الطياب، السمن الحر طبعا. صافي، وكندهن دوك الرجيلات مزيان مزيان. ايوا انا درت هنا les gants، يعني باش الناس اللي تيقولوا لك لا راه كتخدمي بيديك، انا هاني درت هنا les gants. كنشوف هذوك الجليدات ديال الرجيله، تندخل معاهم هذيك التشرموله مزيان مزيان، كنعمرهم وتنخليهم على جنب. وكندوز البطاطا نقشرها ونغسلها وكنقطعها هكذا دوائر، يعني السمك تقريبا تيكون ما كاملش سنتيم. كنجيب واحد الطاوه اللي انا غادي ندخلها ولا مقلة غندخلها للفران، كنستف فيها ديك البطيطات دياولي. وتنجي هنا كناخذ واحد جوج مطيشات تقريبا مع وحده او جوج، انتي والصوص قداش ما بغيتي. كندير مع شوية ديال الثومه، شوية البابريكا، شوية ديال الفلفل الاسود، شوية الكمون، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال السكنجبير، وطبعا الابزار اللي هو الفلفل الاسود. وكنطحن كلشي، كنكبو على هذيك البطاطا وتنستف الرجيلات بشوية عليك حبيبتي، بشوية عليك ست فيهم. اوبا انا خسرت الديكور. توقدي توقدي لالا، انا قديت الديكور، راه ما كنسهاش. غنقاد الرجيلات في الطاوه، والفران راه انا فايت مسخناه باش يسخن مزيان مزيان مزيان. خاصهم انتي الا باغية تسربي، باغية يعني مزروبه بهم، ديريها تغلى فوق البوطه، غير تبدا تجيب هذيك الغليه ودخليهم للفران وبلا ما تغطيهم بلا والو. انا حطيتهم هكذا، كتخليهم يطيبوا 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 على خاطر خاطرهم. تقريبا كياخذوا شحال، تقريبا واحد يعني ساعة الا ربع الا درتي الجميلة مثلا اولا المقله ديالك تغلى، ولا الا ما درتيهاش راه كتاخذ واحد الساعة. وهنا زدت واحد شوية ديال الورقة ديال سيدنا موسى ودرتها هكذا في الفران.